واحدة من دول بتكون متجوزة عن حب، وما تبقاش متخيلة إن جوزها ممكن يعمل فيها حاجة وحشة، ومستحيل تصدق عليه أي حاجة. بس لما بيبقى مع سبق الإصرار والترصد الكلام بيختلف. ف ما تيجوا نتفرج. ايوه ثانية واحدة. اهلا وسهلا. اهلا وسهلا. حاجزين معانا؟ حاجزين بس مش اهلا وسهلا، اتفضلوا. اتفضلوا. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Demoiselle، كم مرة قلت لك mauvaise odeur كتير، ريحة ريحة بالأوضة، c'est trop على فكرة. كيفك؟ حاضر حاضر يا فندم، حاضر. بس المدام عندي فين؟ ثانية واحدة عند الدكتور. Non، جيبي شي هيك يعني يعمل ريحة شوي. حاضر يا فندم. صار عجقة خنقة بالأوضة، شو عم تفوتي عالم بعدك؟ حاضر يا فندم. ليه؟ إذا واحد قاعد بأوتوبيس ما هيك كأنه على ال fauteuil ما ساعدنا. مدام ليه بتقعدي هونيك؟ حدا ما بتحكوا؟ ما بتحكوا؟ ما حدا عم يحكي، ليه ما عم تحكي؟ شايفاكي مش عاجباكي الجو فاسكت هرد عليك يعني؟ انه ايه ما عجبني، بعدين ال fauteuil ما ساعدنا نحن ثلاثة، ليه ما بتقعدي حدا؟ يعني دي ما بتساع ثلاثة؟ Non. قديش بتسيع بقى؟ يعني بقعد انا وياه، عادي انت هونيك. انت وياه وبقعد انا هناك. انا شو فيها؟ شو اسمك انت؟ نعم. شو اسمك؟ يعني اسمك ايه؟ اسمي سليم، ولا اقول عمر؟ سليم؟ شو؟ عمر. اسمي عمر. الك اسمين ليش؟ قل لي انا بنقي لك اي واحد احلى. لا هي لا اسمها عمر صح؟ شو؟ هي عمر؟ هي اسمها عمر؟ ليه؟ اسمها عمر. انا اسمها عمر حديها. انا بتعرفي بيلبق لك اسم عمر. ايه؟ بيلبق لك اسم عمر. ايه يسلم حبيبتي من ذوقك. هلا انتو هيك نفس ال style نفس ال type كل الرجال؟ يعني بمصر كلكم هيك نفس ال type؟ عندكم استعمار في هيك جاذبية جاذبية. أكثر مني. شو؟ هي بتفهم خليجي أكثر مني صح؟ خليجي؟ Oh mon Dieu، عم بحكي عربي لبناني. لبنان؟ معقول فهمت خليجي؟ هلا أنا شكلي خليجي؟ Sorry مدامتك شكلها خليجي، يعني إنه حلوين الخليجيات ما بحكي شيء، بس أنا شكلي لبناني. كيف ما بتعرف تشبه كمان؟ ايه هلا شو الفرق بقى ان شاء الله؟ بشو؟ بقول لك شو بشو؟ شو الفرق حبيبتي؟ الفرق؟ هلا هي ما فرق لبناني او مصري، بعرف مصريات كثير حلوين، بس انه انا بفرق عن كل البنات انا يعني. ايه ماشي. انا شايفة بتفرق كثير، بس انه انا كلبنانيه يعني بتعرفي هيك protection قصص باخذ بنتبه لحالي منيح. ايه بس انه انا غير كمان كل اللبنانيات ما في مثلي. بس انت غير المصريات كمان شوي، يعني ما بعرف شكلك ما عاطي كثير مصري. ايه ايه انا مو مصرية. لا المصريات حلوين وسكسي وهيك. بصراحة ما كثير حلوة. عشان هيك انت جاية لهون. عادي ما انت جاية لتحلي حالك. مثل ما انت جاية تعملي هون. Non انا جاية invitation تعمل لهم اعلان. انا بدي اعمل هون؟ شو مجنونة انت؟ اكيد لا. مثلكم؟ اكيد لا. قل لي شو طلع اسمك بالاخر تنقي لك انا اسم. هي اسمها عمر وانت؟ سميتني عمر. ليه سميتك عمر؟ هي بالبقى لعمر، جاية على عمر هيك قوية. انه ما في هيك féminine شوي؟ انوثة. ينفع لي اسمي ايه بقى؟ انه لازم يكون عندها شوي انوثة يعني، ما بتسوى هيك، بعدين فايتي بوف بوف عيب، انه احنا قاعدين عالم بتفوتي بتقولي bonjour، بتستأذني إذا فيك تعطي حدي، ما هيك دغري. لا عيب. بس جوزك مهضوم منيح اللي قعدتي حدي، لانه في odeur بالاوضه ما بحب، sorry يعني scientifique ما بيسوى بنات كثير يقعدوا حد بعض عشان ريحه، يمكن تحطي perfume كثير قوية ما بحب. انت حاطط perfume؟ شو بتحط perfume؟ انا حاطط perfume. بتحب البرفيوم؟ يا الله style ك شو حلو، شعراتك وين عاملها؟ تركيب. لا فرجينا ما لهم تركيب. مبسوطة كثير هي. حلوين شعراتك. ايدك حدك حبيبتي، ايدك حدك. هاي شو عم بعمل؟ تعالي هنا، شو قلت لك؟ شو فاكرة حاضربه؟ على فكرة عم بلقط الجل بس انه ليكي ما اهضم. هي اختك؟ اي انا بكون اخته. طب ليش هالقد شو بدك فيه للصبي؟ اتركينا نحكي مع بعض شوي. احكي، رح احكي يا راحي. هلا انت عندك خي هيك بيشبهك twins يعني توم؟ نعم. عندك خي توأم؟ توأم؟ لا ما عنديش توأم. بس انت هيك لحالك؟ اه لحالي. ما في مثل، بس على فكرة انت كثير سكسي يعني، حلو، جذاب جذاب. merci merci. عرفت كيف؟ هلا انت عن جد مجوز شي؟ انا متجوز اهو. متجوزة؟ متجوز عمر؟ معقول متجوز عمر؟ بدك تتجوز ثاني مرة؟ أنا بتعرف شو؟ عبالي أتجوز حدا مصري بس يكون هيك. بتعرف إذا بتروح لعنا على بيروت هيك بلوكك بيسحبوك بشفتوك، لأنه بتعرف الشباب عنا كلهم blond وعيونهم خضر وزرق و bla bla bla. في عنا شوي أسمر. قصدك وحش؟ لا. oh my God، شايف ما مقدرة جمالك، ما مقدرة، ما مقدرة، ما مقدرة، ما بتحبك على فكرة. ما مقدرة. no ما شكلك بتحبيه. ايه مو بحبه. طب اقعدي. وان شاء الله رح نتطلق بسببك اليوم، قولي ان شاء الله. يا رب ان شاء الله. يا رب ان شاء الله يا رب. ايه؟ هلا انا ما عندي مشكلة إذا ما بدك تطلقها. ما بقدرش اطلقها عشان بحبها. حتى إذا بدك تخليها نتجوز أنا ما عندي problem، بس إنه بس هي بتقعدها بعيدة، وإذا طلقتها بيكون أحسن. نحن ورئيسنا ببيروت، بتعرف شو باخدك بنقعد ببيروت، شو بدك بمصر؟ عجب كثير. ليك مبسوطة ولا ما بتحبك؟ خلص merci merci. مش ضحك اللي بسبب ده. ايه؟ ده غل. ولا ليك قد إيه مبسوطة؟ ايه مبسوطة كثير والله. مبسوطة. ايه عن جد مبسوطة. هلا شو بتستعمل جل على شعراتك؟ أنا ما بحبش حد يمسكني بشعري. لا أنا ما هيك عم دق عم دق. لا قالوا لي المصريات كثير بغاروا وانه ممكن تضرب وهيك، طلعوا كثير. ايه بس فاضل لك شوي صغيرين وبضربك والله، ما حدا بيقدر يحوشني من تحت ايدي والله. صعبة صعبة، ما فيك ولا تقدري. هي عم بقول لك اياها بالمصري عشان تفهميها. هو انت بتتضايقي بسرعة؟ لا. في فيني اقول لك شيء، فيني اقول لك شيء، فيني اقول لك شيء، معك cellulaire، موبايل، تليفون؟ موبايل؟ ايه لا عادي موبايل بس مش. لا بدنا نصور صورة. حزار ليش؟ بدي ايديها لرفيقتي. في حدا عيني انا تليفون حطيته على ال chargeur جوا، في حدا عيني التليفون؟ حدا عيني التليفون انت؟ بدي اخذ سيلفي. حدا بيعرفها هيك؟ اعطيني التليفون. هيا تليفون، بدي اخذ سيلفي. بس هلا بتبعت لي اياها، بس اوعى تحكيني بعدين، بس تبعت لي اياها بلوتوث ما بعطيك رقمي، افتح لي ال cam. بس بدي اقول لك شيء، انا بعرف البنات كثير وكثير حلوين على فكرة، بتعرفي رزان؟ I know. رزان؟ بتعرفيها شيء؟ حبيبة قلبي. احلى منك بكثير على فكرة. يي قمر رزان اكيد. ايه طب ما بتقولي ما فيش احلى منك في لبنان ليه؟ لا رزان حبيبتي. حابة المصرية اللي جواها تطلع عليكي؟ هلا في مصري جوا مصري برا. فرجيني اياها، عمالي اشوفها. لا بدك تضربي يا روحي. وين انت تضربيني انا؟ إيه؟ oh my God حرام، شو انك حرام، عن جد حرام، عم بشفق عليكي انا. اشفقي يا حبيبتي. بشحت؟ شو؟ عم بشحت منك شيء؟ انه هيك حسيتك يا حرام انت تضربيني انا؟ بعدين على شو؟ عشان انت مش قدي فعلا، ما ينفعش اضربك. انا مش قدي؟ لا هلا انا مش قدك pardon يعني. وبعدين انا اصغر منك اكيد، في فرق بيناتنا كل شي 10 سنين. انا عندي 40 سنة. شفتي قد ايه؟ قلت لك اكبر مني مش 10 سنين. 45 سنة. لا انت مبينة cute، بس هي مبينة اكثر من 40. انا عم صغر حالي 5 سنين مبين عليها. عندها قد كم سنة؟ هلا ليه متجوزة؟ اقسم بالله مراتي. اعطيني بشرفك، مش مراتك؟ مراتي. طب ليه تجوزتها؟ نصيبه، حظه الاسود، نفس حظي الاسود اللي جبني هنا النهارده. exactly، حظه اسود، حظك اسود. تعال نعمل حظك احمر، شو رايك؟ تعال نعمل حظك احمر. اصفر. اي شيء اصفر. يا اختي حلوة شو عم تضحك. ماما وين؟ تفضل. شو قلت باخذوا معي؟ بس بعد اذنك. هتتفضل؟ ربنا يخليك، ربنا يكرمك. مني انا على فيسبوك او هلا وقت تبعت لي رقمك. نعم مدام، ثانية واحدة. شو؟ كان عايزة كريم دي.